السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديال The Guru of Economics. هاد القناة هادي درناها خصيصا أننا نبارطاجيو مع الناس دي زانفورماسيون كوا كو سوا في لو دومين ديال لا جيستيون ولا في لو دومين ديال ليكونومي. ان شاء الله مستقبلا غادي يكونوا فيها بزاف ديال لي فيديو ان شاء الله اللي غادي تستافدوا منهم وغادي يخولوا لكم انكم تفهموا الدروس ديالكم بكل اريحيه ان شاء الله. كنقدم لكم راسي معكم عبد المجيد الهاروش، استاذ ديال ليكونومي اي لا جيستيون. اليوم ان شاء الله قررت انني نبدا لورغانيزاسيون دي زونتربريز بالنسبه للتلاميذ ديال الباك. اول حاجه غادي نبداو بها هي نوسيون دو استراتيجي. هنايا الله يرجع لكم الى كتعرفوا شي واحد عنده شي مشكل ولا شي حاجه، حاولوا انكم تبارطاجيو معاه لي فيديو، حاولوا انكم تبارطاجيو اي حاجه كتعرفها، حيتاش عقلوا مزيان على هذا المبدا هذا. lorsqu'on partage bien immatériel on les multiplie et lorsqu'on partage du bien matériel on les divise. باش كنكونوا كنبارطاجيو دي بيان اللي هما غير ملموسين، يعني ماشي شي حاجه اللي هي ماتيريال، ماشي شي حاجه اللي هي ماديه كتضاعف باذن الله. فاش كنبارطاجيو شي حاجه اللي هي ماديه كتنقص القيمه ديالها. على بركه الله نبدا. La notion de la stratégie. Nécessité d'une stratégie pour l'entreprise. Avant de commencer à parler de la nécessité d'une stratégie pour l'entreprise, il est primordial de vous poser une petite question. Pourquoi faire une stratégie? علاش واحد الشركه غادي دير واحد الاستراتيجيه؟ جوستومون واحد الشركه غادي دير واحد الاستراتيجي حيتاش هذيك الشركه كتكون في واحد كنسميوه واحد المحيط، واحد لونفيرونمون ديالها. هذاك المحيط ديالها ما كيكونش ستابل، ديما كيتبدل، يعني كيتغير. ياك عقلوا على هاد ليدي هادي. ثاني حاجه، اي شركه كما عجبتكم كتطمح انها يعني تبقى خدامه واحد المده طويله، يعني اسيوري واحد لا كونتينيتي ديكسبلواتاسيون. هذا الشيء علاش لا nécessité d'une stratégie pour l'entreprise pour qu'il puisse faire face aux défis de son environnement. Lorsqu'on parle de l'environnement, plus précisément, on parle du progrès technique. Le progrès technique, la mondialisation, les crises financières, l'évolution de la demande, les changements climatiques et les problèmes d'énergie. Le progrès technique هو في الحالة فاش كيكون عندي تطور ديال التقنيات اللي كنستعمل. مثلا واحد الماكينة في 2010 مثلا كتصنع لينا 100 يونيتي، حنا دابا في 2020 كون على يقين باللي راه كاينه واحد الماكينه اللي كتصنع مليون يونيتي في النهار ولا في الشهر ولا. دونك التطور ديال هاد البروغري تكنيك كيفرض على لونتربريز انها دير اون استراتيجي. مثلا شحال هادي كنا كنبيعو ونشريو سكون ابيل لو ماركتينغ كلاسيك اللي هو بورتا بورت، ولا الماركتينغ في لي شهور باردون كنديرو ماركتينغ في الشوروم، كنديرو ماركتينغ اللي هو تراديسيونيل. اليوم ولينا كندويو على لو ماركتينغ 4.0، ولينا كندويو على لو ماركتينغ نيميريك، ولينا كندويو على لو ماركتينغ ديجيتال، ولينا كندويو على سيو، ولينا كندويو على سيا، ولينا كندويو على بزاف ديال الحوايج اللي هما تطوروا مع الوقت. دونك هنايا بالنسبه للبروغري تكنيك، بالنسبه لا موندياليزاسيون ولاو عندنا شراكات مع دول وحدين اخرين، يعني خصنا حتى حنايا نكونوا كومبيتيتيف في لو مارشي. لي كريز فينانسيير، ليفولوسيون دو لا دوموند اي لي شونجمون كليماتيك، هادو كلهم كيخليو الشركه انها تنهج اون استراتيجي. وي اسيوري سا سيرفي، يعني هنايا il faut assurer sa survie. هنايا خصها انها تضمن الحياه ديالها وتضمن الاستمراريه ديالها. Donc, pour la définition d'une stratégie, à l'origine, la stratégie est un terme militaire qui fait référence à l'art de coordonner l'ensemble des forces d'un pays en vue de préparer une guerre. Il a سمعتو بسان تزو هو لو فونداتور ديال ولا لو كرياتور ديال لوفراج ديال l'art de la guerre.
Sun Tzu, c'est l'auteur de l'ouvrage L'art de la guerre. هذا Sun Tzu هذا هو واحد القائد اللي كان في الحرب وحاول انه يكتب واحد الكتاب سميتو لاغ دو لا غير. هذا الكتاب هذا كنصحكم انكم تقراوه الا بغيتو تفهموا مزيان لا استراتيجي ولوريجين ديال لا استراتيجي. لوريجين ديال لا استراتيجي هو ميليتير. علاش ميليتير؟ حيتاش كنستعملوا لا استراتيجي كنستعملوها في الحرب، كنديروا التاكتيك، كيفاش غادي نهجموا، كيفاش غادي نقادوا الجنود ديالنا لي سولدا. دونك لا استراتيجي هو لو في انك تكوردوني لونسومبل ديال لي فورس ديال لي سولدا اللي عندك ديال واحد البلاد على اساس انها تبريباري لواحد لا غير، لواحد الحرب. ولكن فاش كندوي على لونتربريز راه لا استراتيجي هي واحد لونسومبل دي زوبيراسيون coordonnées menées pour réaliser une mission. Il concerne donc les orientations générales définies par les dirigeants qui permettront à l'entreprise d'atteindre de façon cohérente ses missions grâce à des objectifs appropriés. هنايا اش كنقصد بلا استراتيجي في لونتربريز؟ هي واحد المجموعه ديال لي تكنيك ديال لي زوبيراسيون اللي كتكون اون كورديناسيون، ياك كتكون كوردوني، ياك اللي كدار على اساس انها ترياليزي لينا واحد لوبجيكتيف ولا واحد لا ميسيون. سي بون. دونك اشنا هما لي كاركتيرستيك دون استراتيجي؟ فاش كنكون كندوي لكم على لا استراتيجي لي كاركتيرستيك ديالهم هي لي كاركتيرستيك ديالها هي انها كتكون في لو لون تيرم. دونك لا استراتيجي engage l'entreprise sur le long terme. La stratégie concerne les relations de l'entreprise avec son environnement. La stratégie راه كتربط l'entreprise مع المحيط ديالها، ماشي غير انها نكونوا كندويو على لا استراتيجي ونساو المحيط ديالنا، لا. هنايا قال لينا بلي لا stratégie concerne les relations de l'entreprise avec son environnement. C'est un combat pour l'obtention d'une position satisfaisante par rapport aux concurrents, en gérant la complexité des relations avec les parties prenantes. هنايا كيبحال الا كندوي على un combat entre l'entreprise اللي كتاخذ l'entreprise على اساس انها تضمن واحد المكان ديالها، واحد البلاصه ديالها في لو مارشي، وتكون واخده واحد لا بوزيسيون بارابور لي كونكورون ديالها وبارابور لي بارتي برونونت، يعني الشركاء ديالها حتى هما. سي بون. لي ديسيزيون ستراتيجيك سون du domaine de la direction générale. Il se distingue des décisions tactiques par l'importance du problème posé. فاش كندوي على لي ديسيزيون ستراتيجيك هنايا شكون اللي كيدير لا استراتيجي؟ كيديرها البوس، توب مانجمنت. فاش كنكون كندوي على لي ديسيزيون تاكتيك شكون اللي كيدير هاد لي ديسيزيون تاكتيك اولا لي ديسيزيون اوبيراسيونيل؟ كيديروهم لوبيراسيونيل لي ريسبونسابل. سي بون. بالنسبه لي ديفيرونت فيناليتي دو لونتربريز، بالنسبه لي ديفيرونت فيناليتي اول حاجه لا فيناليتي. اشنا هي لا فيناليتي؟ ايماجيني واحد لو كوبل، يعني دري وبنت دايرين اون غولاسيون. نورمالمون لا فيناليتي ديال هاد لا غولاسيون هي d'être marié. C'est bon. Donc la finalité d'un couple peut être exemple la finalité d'un couple peut par exemple être de se marier. Donc la finalité ديال واحد لو couple généralement هي انهم يتزوجوا. عرفتي شي هنايا دابا كنعطي ليدي بهذا لو كوبل هذا pour justement simplifier la finalité. Donc la finalité في l'entreprise كتكون شي حاجه اللي هي ايديال. سي بون. شي حاجه اللي هي مثلا يحققوا واحد الديفلوبمون ديال الشركه ديالهم ويتامبلونطاو في بزاف البلايص. Donc la finalité est la raison d'être de l'entreprise. C'est un idéal qui traduit les apparitions. Donc c'est un idéal qui traduit les aspirations de l'entreprise. C'est bon. Donc la finalité de Walt Disney est de rendre à Walt Disney, ce sont des dessins animés. Les dessins هادو اشنا هما l'objectif ديالهم est de rendre
la finalité ديالهم est de rendre les gens heureux par les divertissements. بالنسبة les finalités sociales, شنو كنقصدوا بهم هنايا؟ il se fait de créer l'emploi, de respecter le code du travail ou le droit du travail, encourager la promotion sociale par les formations professionnelles. هذه هي la finalité sociale. يعني الهدف او لا هاد لا فيناليتي كتكون شي حاجه كبار من الهدف. هاد لا فيناليتي سوسيال هي انك تكريي لومبلوا وتريسبكتي هذاك لو كود ديال الترافاي وتشجع لا بروموسيون سوسيال بلا فورماسيون بروفيسيونيل. تري بيان. لا فيناليتي ايكونوميك هي انك تكريي لا فالور، يعني créer la richesse, se diversifier, améliorer sa rentabilité et sa compétitivité. يعني انها تكري لا فالور، دير واحد الثروه، ديفيرسيفيا يعني انها تانفيستي في بزاف ديال لي دومين اللي هما مختلفين او لا دي برودوي اللي هما مختلفين، اميليوري لا رونطابيليتي ديالها وتاميليوري لا كومبيتيتيفيتي ديالها. لا فيناليتي سوسيتال باغ اكزومبل هو لو ريسبي دو ليتيك. Par exemple, lutte contre le travail des enfants. ما خصناش نخدموا الدراري الصغار او لا ما خصناش نديروا لا ديسكريميناسيون. préserver l'environnement، خصنا نحافظوا على l'environnement من التلوث، من البوليسيون، من الماري نوار par exemple. être une entreprise citoyenne. Donc être une entreprise citoyenne ça signifie quoi؟ ça signifie que خصني يكون واحد l'entreprise اللي عندي واحد la responsabilité sociale envers l'environnement ديالي. Très bien. هكا كنكون ساليت لا بروميير بارتي. الى عندكم شي سؤال في هنايا حاولوا انكم تخليوه لي ان شاء الله في كومونتير او لا تصيفطوا لي ميساج والله يسر لكم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا ابوني وديروا سبسكرايب وتفعلوا الجرس وتبارك الله عليكم.